الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم. الركوع وهو واجب في كل ركعة على صلاة الآيات، فإنه في الركعتين يوجد 10 ركوعات، ففي كل ركعة كان 5 ركوعات. كما أنه ركن تبطل الصلاة بزيادته ونقيصته عمدا وسهوا على صلاة الجماعة. صلاة الجماعة فيما يرجع إلى الزيادة بالنسبة للنصوص. فإذا بنقيصة الركن وهو الركوع وزيادته في غير الجماعة، بنقيصة الركوع أو بزيادته في غير الجماعة تبطل الصلاة، ولا فرق بين ذلك حمدا وسهوا. والمستند في ذلك أما أصل وجوب الركوع في الصلاة فهو من ضروريات الدين، وهو مورد تسالم المسلمين، وتدل عليه روايات كثيرة. بالنسبة لأصل الوجوب والركنية وجوب وتدل عليه روايات كثيرة كصحيحة الحلبي عن أبي عبد الله عليه السلام: الصلاة 3 أثلاث، ثلث طهور وثلث ركوع وثلث سجود، وغيره. أما أنه مرة في كل ركعة فهو من ضروريات الدين، يعني كما أن من ضروريات الدين في كل ركعة سجدتان، كما أن من ضروريات الدين أن في كل ركعة سجدتين، كذلك من ضروريات الدين ماذا؟ في كل ركعة ركوع واحد. وأما أنه مرة في كل ركعة فهو من ضروريات الدين أيضا، ويمكن استفادته من الروايات المبينة لكيفية الصلاة، مثل رواية حماد بن عيسى الشارحة، أو التي ماذا نقلت صلاة الإمام الصادق عليه السلام فيها أنه ركع مرة واحدة، وغيرها. طبعا بيان تارة بيان من غير تطبيق خارجي، تارة بتطبيق الخارجي. وأما استثناء صلاة الآيات فللروايات الكثيرة الواردة في بيان كيفيتها من أنه في كل ركعة 5 ركوع. وأما أنه ركن تبطل الصلاة بزيادته العمدية والسهوية في قبل قاعدة لا تعاد، المستفادة من حديث زرارة عن أبي جعفر، المستفادة نفس القاعدة، يعني لا تعاد الصلاة إلا ب5: الطهور والوقت والقبلة والركوع والسجود. ثم قال: القراءة سنة والتشهد سنة ولا تنقض السنة الفريضة. هذه الرواية زين. فإذا بماذا؟ بنقيصة الركوع واضح، بنقيصة الركوع واضح أنه تبطل الصلاة لحديث لا تعاد الصلاة إلا من 5. فإذا أنقص الركوع حينئذ ماذا؟ تعاد الصلاة. زين. لو زاد الركوع، زاد الركوع، مو أنه أنقص الركوع. فبناء على استفادة ماذا؟ استفادة حكم الزيادة كحكم النقيصة من نفس حديث لا تعاد الصلاة إلا من 5، يعني ماذا؟ بالإخلال بأحد ال5 تعاد الصلاة، سواء كان الإخلال بزيادة بنقيصة أو بزيادة. لا على النسيج الإمام من أنه لا، الرواية لا تتحدث عن ماذا؟ عن الزيادة. وجاء بقرينة، وهي أن أكثر هذه المذكورات لا يتصور فيه الزيادة. زين. لا تعاد الصلاة إلا من 5: الطهور والوقت والكذا، فإنه بإطلاقه يشمل الزيادة. طبعا حتى لو ما عندنا هذه الرواية بزيادة الركوع، ظاهرا موجود روايات خاصة، ذاك الظاهر السيد الإمام يفتي بإطلاق الصلاة بزيادة الركوع. واضح. نعم. ومجرد عدم تصورها هذا رد كلام الإمام، دفع داخل.
ومجرد عدم تصورها يعني الزيادة في بعض أفراد المستثنى لا يمنع من انعقاد الإطلاق بلحاظ ما أمكن فيه الزيادة يعني، وهو الركوع والسجود. واضح. الذي يعزز ذلك أكثر، وإن كان لو الذي يعزز عدم الفرق بين الإخلال بالنقيصة والإخلال بالزيادة دليل الحديث لا تنقض السنة الفريضة. واضح. وإلا لو ما موجود هذا الذيل لكان من قوله القراءة سنة والتشهد سنة، يعني على تقدير الإخلال به بالتار، مو على تقدير الإخلال به بالزيادة. على تقدير الإخلال به بالنقص ماذا؟ الصلاة صحيحة. أخل بالتشهد سهوا بأن لم يأتي به، أو أخل بالقراءة سهوا بأن لم يأتي بها، في هذه الحالة ماذا؟ لا تعاد لها الصلاة. وأنه أخل بالقراءة سهوا فزاد وما تنطق بالصلاة. واضح؟ مو بحديث لا تعاد، واضح أنه زيادة القراءة لا تضر. لكن من قوله ولا تنقض السنة الفريضة، هذا الذيل اللي هو يعمم أصلا، يوسع القاعدة. المناط على حفظ ماذا؟ على حفظ الفريضة. احفظ الفريضة ماكو مشكلة. إنزين بزيادة في الفريضة بأن ركع وركع، في هذا الحالة كأنه ما انحفظت الفريضة. ولا تنقض زيادة السنة أو نقص السنة الفريضة. نقص السنة الفريضة ولا تنقض السنة، يظهر نقص السنة، مو أنه زيادة السنة. حتى لا تنقض السنة الفريضة، لا تنقض السنة الفريضة. خب على تقدير ما إذا جئت بالفريضة وزدت، في هذه الحالة ماذا؟ بيصير شنو؟ نقضت الفريضة بشيء، نقضتها بشيء. على العموم فيها مجال عموما. وأما استثناء صلاة الجماعة فلصحيحة علي بن أخي قلنا طبعا في طرف الزيادة. سألت أبا الحسن عليه السلام عن الرجل يركع مع الإمام يقتدي به ثم يرفع رأسه قبل الإمام، قال يعيد بركوعه معه، فزاد في الركوع ومع ذلك يا ماذا يغتفر. معقول يقول له أعد معهم الركوع حتى لو بطلت الصلاة. واجبات الركوع، قال ويلزم فيه أي في الركوع الانحناء بقصد الخضوع قدر ما تصل أطراف الأصابع إلى الركبتين، تصل أطراف الأصابع إلى الركبتين. بعد يجب فيه الانحناء والطمأنينة بقدر الذكر الواجب. بعد يجب رفع الرأس منه حتى الانتصاب التام، والمستند في ذلك. أما لزوم الانحناء بقصد الخضوع فلتقوم مفهوم الركوع لغة بذلك، بأنه ماذا؟ ينحني. واضح. لو انحنى لا بقصد الخضوع بل بقصد تناول شيء من الأرض ما ركع، فليس زيادة في الصلاة. واضح. وأما التحديد بذلك اللي هو بقدر ما تصل أطراف الأصابع إلى الركبتين، الانحناء بهذا الحد، يعني مو مطلق الانحناء وإن لم تصل الماذا؟ وإن لم تصل أطراف الأصابع إلى الركبتين. فلصحيحة زرارة عن أبي جعفر عليه السلام فإن وصلت أطراف أصابعك في ركوعك إلى ركبتيك أجزاء كذلك، فإذا هذا المقدار من الانحناء يكفي، فلا يعتبر مثلا أن يكون بحد أن يكون قائم بالزاوية. واضح، ما يعتبر.
حتى لو منفرج الزاوية مو مشكلة. قال وللكليني إلى حماد ثلاثة طرق يكفي صحة بعضها لمن تأمل في محمد بن إسماعيل، لأن في طريقة ماذا الشيخ الكليني موجود محمد بن إسماعيل عن الفضل بن شاذان، الفضل بن شاذان عن محمد، الفضل بن شاذان عن محمد بن إسماعيل. نعم. فماذا؟ فإذا تنظر أحد في محمد بن إسماعيل ففي هذه الحالة الطرق الأخرى لأنه وقع الكلام فيه. محمد بن إسماعيل عن الفضل الشيخ الكليني يروي عن محمد بن إسماعيل عن الفضل بن شاذان. هذا منه محمد بن إسماعيل؟ هل هو محمد بن إسماعيل البرمكي أو محمد بن إسماعيل بن وزير أو محمد بن إسماعيل النيشابوري المعروف ببن فر؟ طبعا استبعد أنه ماذا محمد بن إسماعيل بن وزير لأنه من طبقة الإمام الرضا عليه السلام. محمد بن إسماعيل البرمكي اللي هو صاحب الصومعة يروي عنه الشيخ الكليني بواسطة، فبقي يتعين أن يكون هذا محمد بن إسماعيل ومحمد بن إسماعيل النيشابوري. يبقى الكلام في توثيقه، ما في طريق إلى توثيقه، ولكن ماذا وجد طريق إلى ماذا إلى تصحيح الرواية وإن لم يوثق محمد بن إسماعيل في معجم. زين. وإذا قيل بأن بعض الروايات دل على لزوم الانحناء بمقدار وصول الراحة فتحمل على أي شيء؟ بعد وجود ما يدل على إجزاء وصول الماذا أطراف الأصابع إلى الركبتين، فالزيادة على ذلك ماذا حتى لو دل الدليل على وجوبها يحمل على الاستحباب بقرينة ما دل على الاكتفاء بما دون ذلك، فما دل على الاكتفاء أصرح يجزي فذاك لا يجب. كان الجواب يلزم حملها على الاستحباب بقرينة الأولى. شوفوا هاي الرواية طبعا صحيحة زرارة التي فيها وصلت أطراف أصابعه، فإن وصلت أطراف أصابعك في ركوعك إلى ركبتيك أجزاء ذلك، موجودة في الباب الأول من أبواب أفعال الصلاة. الباب الأول من الحديث الثالث. شوفوا هذه الرواية. فإن وصلت أطراف أصابعك في ركوعك إلى ركبتيك أجزاء كذلك. ويقول في بعض الروايات ماذا؟ لزوم الانحناء بمقدار وصول الراحة غير؟ نعم. باب 28. باب شان؟ 28 بعض الركوع. الحديث الأول. الحديث الأول. هذه نفس الرواية. كاتب عندي هما رواية واحدة مو روايتين. طلع المصدرين لكن رواية واحدة. شوفوا الرواية هي رواية طويلة
في الباب الأول من أبواب كيفية الصلاة، من أبواب أفعال الصلاة، ذكرها بطولها الرواية. ففيها نعم هذا المقطع اللي ناقلنا هنا: وإذا ركعت فصف في ركوعك بين قدميك. شوفوا هاي الرواية. يذكر الإمام عليه السلام، الإمام الباقر لزرارة: إذا قمت في الصلاة فلا تلصق قدمك بالأخرى، دع بينهما فصلا إصبعا أقل ذلك إلى شبر أكثر، واسدل منكبيك وأرسل يديك ولا تشبك أصابعك، إلى أن يقول: فإذا ركعت فصف في ركوعك بين قدميك، تجعل بينهما قدر شبر. ثم قال: وتمكن راحتيك من ركبتيك. تمكن، فهذا أزيد من ماذا؟ من وصول أطراف الأصابع إلى الركبتين، إلى أن يقول: فإن وصلت أطراف أصابعك في ركوعك إلى ركبتيك فقد أجزاك. هذه في رواية، مو في رواية. فالذيل قرينة على ماذا؟ على الصلاة. وأنه توجد رواية ورواية، ظاهره هذا. وإذا قيل بأن بعض الروايات دل على لزوم الانحناء بمقدار وصول الركعة، ويخلي لي الباب 28 كان رواية ثانية معناها قطعة من الرواية نفسها. لكن لو موجود بعد روايات ماذا؟ لأنه الذي أشار إليه قطعة من نفس الرواية. لكن لو موجود بأنه يلزم أن تمكن مثلا راحتك من ركبتيك، يأتي فيه نفس الكلام. واضح؟ هما رواية واحدة. وبما أن هذه فإن وصلت أطراف أصابعك في ركوعك إلى ركبتيك أجزاء كذلك الذيل، ففي هذه الحالة هي ماذا؟ قرينة على الصدر. على أنه لما الإمام عليه السلام ذكر تمكن راحتيك من ركبتيك كان يذكر سننا، كان يذكر سننا، منها أنه صف في ركوعك بين قدميك، تضع يدك اليمنى على ركبتك اليمنى قبل اليسرى، واضح؟ بلغ بأطراف أصابعك عين الركبة، فإن وصلت أطراف. كان يذكر ماذا؟ السنن. وأحب إلي أن تمكن كفيك من ركبتيك. كل السنن في سنن، فحتى هي في نفسها ما فيها دلالة على الوجوب، لأنها ذكر سنن. واضح هذا الكلام؟ فبقرينة السياق يرتفع الظهور في الوجوب اللي هو في ماذا؟ في الشرطية، بقرينة السياق. فما نحتاج إلى قرينة الذيل وهي فإن وصلت ماذا؟ أطراف أصابعك إلى ركبتيك أجزاء، ما تحتاج إلى كقرينة. وأما لزوم الطمأنينة في الركوع فلصحيحة بكر بن محمد الأزدي عن أبي عبد الله عليه السلام: فإذا ركع فليتمكن. فإذا ركع فليتمكن من ركوعه. واضح؟ بناء على تفسير التمكن بالطمأنينة، تفسير التمكن بالطمأنينة، ليس أرجع إليها، تحفظوا عليه. وأما صحيح زرارة عن أبي جعفر عليه السلام: بين رسول الله صلى الله عليه وسلم، بين بمعنى بينما، كثيرة هذه. بين رسول الله صلى الله عليه وآله جالس في المسجد إذ دخل رجل فقام يصلي فلم يتم ركوعه ولا سجوده، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نقر كنقر الغراب، لئن مات هذا وهكذا صلاته ليموتن على غير دينه. كان شنو؟ فلو أنه ماذا؟ ما كان ينقر، يعني المشكلة أنه بس خلي جبهته ويرفع. لو أنه كان يضع جبهته لكنه ماذا؟ لا يستقر، تشملها الرواية؟ ما تشملها الرواية. يعني الذي كان يتحدث عنه النبي مسألة ماذا؟ النقر. هذا قال فيدل على عدم جواز النقر دون اعتبار الطمأنينة. هذا صحيح، ما يدل، لكن مو أنه يعطي أنه لا يعتبر الطمأنينة. اختين يا أخوان،
لا تستدل على عدم اعتبار الطمأنينة. واضح؟ ما تحدث عنه أصلا. فمن الجائز أنه لو كان ماذا يسجد لا أنه ينقر، ولكن ماذا كان لا يطمئن، النبي يلتفت إليه يقول له لا استقر في سجودك. هاي يعني حتى نوضح الصورة، لو واحد مثلا يهوي إلى السجود وقبل أن يضع جبهته أصلا ما يزيد يرفع رأسه، يقول له هذا لا يموت وهذه صلاة يموت على غير دين، يعني ما يعتبر. تقول إيه أهم شيء أن يضع جبهته حتى لو كان نقرا كنقر الغراب. لا كلا. فإذا هذه لا يستفاد منها أنها لا يعتبر الطمأنينة، وهي يقول هذه يستفاد منها ماذا؟ على عدم جواز النقر، لا أنه يعتبر الطمأنينة. مع ذلك نقول لا يستفاد منها اعتبار الطمأنينة، مو أنها ظاهرة في أنه لا يعتبر. زين. وأما لزومه، لأنه قال تلزم الطمأنينة في الركوع بأي مقدار؟ بمقدار الذكر الواجب. قال وأما لزومه بقدر الذكر الواجب فلأن الذكر الواجب يلزم الاتيان به حين الركوع الواجب دون مطلق الركوع. الآن يلزم أن يركع أزيد من ذكره الواجب؟ لا. فإذا كان هذه واضحة تمهدت المقدمة أنه لا يلزم أن يسجد أكثر من ماذا؟ من مقدار الذكر الواجب، لا يلزم. زين، هي واحدة. فلأن الذكر يلزم الاتيان به حين الركوع الواجب اللي هي الحصة دون مطلق الركوع. زين. وحيث إن الواجب من الركوع هو ما كان مع الطمأنينة، الواجب من الركوع هو ما كان مع الطمأنينة. الآن الركوع غير المطمئن فيه واجب؟ لا. والركوع المطمئن فيه هو الواجب. ولا يلزم أن تأتي بالركوع أكثر من الذكر الواجب، فيتعين أن تأتي بالذكر الواجب في الركوع المطمئن به. هكذا قال. يقول لا ملازمة أصلا، بإمكانه أن يركع بمقدار الذكر الواجب ولا يأتي بالذكر الواجب، ثم يأتي بالذكر الواجب وإن كان غير مطمئن، فحقق الوظيفتين، أتى بالذكر الواجب وأتى بالطمأنينة بمقدار الذكر الواجب، وإن لم يكن الذكر الواجب حال الطمأنينة في الركوع. ماكو ملازمة. نعم، ذاك الثاني ذهب إلى أي شيء، إلى أنه يعتبر الطمأنينة طول الركوع، مو في خصوص الذكر، حال الذكر. ما دمت راكعا يعتبر أن تكون مطمئنا حتى بعد أن تأتي بالذكر الواجب. بل لو بدا له أن لا يأتي بالذكر الواجب أولا، بل بدا له أن يسكت، يقول يعتبر أيكم مطمئن. فإذا ماذا يعتبر الطمأنينة طول الركوع؟ قال سبحان ربي العظيم وبحمده، وأخذ في ذكر المستحبات، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحلل عداهم وانصر ولدهم وغيره إلى آخره. ولكنه ماذا؟ غير مطمئن. يقول أخذ يعتبر أن يكون مطمئن. من وين؟ من ذيك الرواية إذا ركع فليتمكن. يقول مقتضى إطلاقها يتمكن طول الركوع، محددة بماذا؟ بمقدار ذكر الواجب. فإذا ركع فليتمكن، محددة في الذكر، محددة في الذكر. فإذا إذا ركع بمجرد أن يصل إلى الحد اللي عادة يستقر في لأنه في نزول، ويمكن بعد بالفول شوية إلى أن يعتدل. فمن يعتدل حينئذ يلزم أن يتمكن، بمعنى أن يطمئن طول الركوع، ويتمايل يمين ويسار وما شاكل ذلك. خوف. فهذا ما هو ملازمة بين الأمرين، بين اعتبار
الطمأنينة في الركوع وبين وجوب الركوع بمقدار الذكر الواجب وبين أن يكون الذكر الواجب حال الطمأنينة في الركوع. لا مناسبة بينهم. لكن الأمر سهل إذا قلنا يلزم التمكن في الركوع حينئذ لن يأتي بالذكر الواجب إلا مطمئنا. لاحظوا رأي السيد السيستاني تفرد بذكره. وأما وجوب رفع الرأس منه ظاهر احتياط وجوبي مو أنه فتوى. رأي السيد السيستاني احتياط وجوبي. يقول الثالث من واجبات الركوع مما يجب في الركوع المكث مقدمة للذكر الواجب بمقداره، وكذا الطمأنينة بمعنى استقرار البدن إلى حين رفع الرأس منه ولو في حال عدم الاشتغال بالذكر الواجب على الأحوال. حتى في غير هذا الحال يجب على الأحوال. زين. السلام عليكم. الو. قلت لي خلاص.